نساوش ثاني 4 سنين. حاجة باش نكونوا متفاهمين، هذا surtout هذا التيك توك ولا كيعيطوا له هذا. انستغرام ولا تخلب بزاف. دوك ال casting راه في التيك توك، في تيك توك، راه في تيك توك. درك يشوف واحد عنده مانيش عارف اغلبيه، مانيش عارف شحال لاحق، يعيط له في sitcom، normal عادي. الثاني عنده حق، الثاني فنان. واللي تكون وين تحطها، واللي تكون واللي تمرس. يعني بكري، اسمح لي، بغيت نقول غير واحد الكلمه. قول خويا، المخرجين اللي ربي يرحمهم، يعني مخرج بمعنى الكلمه، ال casting الاول يندار في المسرح. رجالات المسرح. انا معاك، ما نجرتكش، انا بغيت نقول لك معليش الا قدر يجيبه ويكونه هو. معليش، بصح الاغلبية كانت تروح للمسارح دير ال casting. هذيك bien sûr، هذيك على كنت نقول لك بالموعد على باله باللي اضافه، متمكن، متمرس. صح. راك فاهمني؟ هذه هي.